السلام عليكم واهلا وسهلا بكم، انا مصطفى الحلفي احييكم. طبعا ادري قاطع هواي و هالمرة صح ما عندي عذر ولا مشغول ولا اي شيء، لان هسه اللي متابعني على مواقع التواصل يعرف انا دائما اتواصل، جاي انزل صور هواي وشغلات هواي، فانا مو مشغول وعندي وقت، بس شوي واهس ماكو. تعرفون صارت مشكلة باليوتيوب صار لها تقريبا 3 اسابيع او شهر، انه الاشعارات ما جاي توصل للناس، وهالشي كسر واهس هواي ناس. طبعا انا اذا انزل موضوع، مهما كان الموضوع، يجيب على الاقل 10,000 مشاهدة باقل من اسبوع. هسه المشاهدات ماكو، اقوى موضوع انزله ما يجيب 7000 8000 مشاهدة وبعد اكثر من اسبوع، هالشي يكسر الواهس. انا متعود على عدد معين من المشاهدات، فالتفاعل قل كلش، و حتى اكو ناس مشتركين ومفعلين الجرس ما جاي توصل لهم اشعارات، وانا واحد من الناس انه ما جاي توصلني اشعارات من هواي قنوات مشترك عندها، وبالعكس قامت توصلني اشعارات من ناس مشترك عندها بس ما مفعل الجرس. فالمشكلة كلش تعبانة وفد شي كلش تافه ومو حلو صار. فاتمنى من عندكم تلغون الاشتراك بقناتي وترجعون تشتركون مرة ثانية وتفعلون الجرس الموجود يم كلمة اشتراك، وإن شاء الله راح توصل لكم إشعارات. طبعا محضر لكم فيديو إن شاء الله نزله باكر أو عقب باكر، فإذا تريدوني أنزله بأسرع وقت، أدي أشوف تفاعلكم شوية باللايكات وبالتعليقات. طبعا فرق كبير، صراحة كنت أنزل فيديو يجي عليه 1000 تعليق، هسه يجي عليه 300 400 بالكثير، 700. أتمنى يرجع التفاعل وإن شاء الله أقوى من قبل. قولوا لأصدقائكم هم إذا عندهم هيك مشكلة، قولوا لهم إنه يلغون الاشتراك ويرجعون يشتركون من جديد. أتمنى تنشرون هذا الشيء حتى أتواصل وأبقى وياكم. فإن شاء الله أنزل لكم الفيديو باكر أو عقب باكر، وإن شاء الله يعجبكم. فيديو حلو خلصت، اشتغلت عليه اليوم وأمس، وأتمنى تعذروني إذا قطعت عليكم. والتوفيق من ناحية الدراسة، بما أنه بدأت السنة الدراسية الجديدة، ومع السلامة.